غلطتي الا كاين صافي. صافي زيد سير. صافي دابا استنى. تتبدا. سير. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والرسالة ديالي كاملة كاملة راني كنتكلم بها، يعني كنوجهها للمسؤولين ديال المستشفيات. الرسالة ديالي كاملة موجهة للمسؤولين المستشفيات. انا بغيت غير نوجه الابناء ديال الاباء والامهات، الابناء ديال الاباء والامهات كيهزوا الاباء ديالهم والامهات ديالهم، كيمشيو للسبيطارات، كيلوحوهم في المستشفيات. واش عندكم تما؟ شكون اللي عندكم تما غيقابلهم الاخوان؟ الله يجازيكم بخير. شكون اللي عندكم غيقابلهم تما؟ كتلوحوا الاباء والامهات ديالكم في المستشفيات، وشكون اللي غادي يقابلهم؟ ما كاين حتى واحد اللي غيقابلهم، لان المستشفيات، لان ديك المبتدئين او الستاجيرات اللي تما، غير الستاجيرات كيدوروا في السبيطار في المستشفيات، غير الستاجيرات هما اللي كاينين، غير الستاجيرات هما اللي كاينين، هما اللي كاينين في المستشفيات. واش كتقولوا زعما هذوك غيقابلوا لكم الاباء ديالكم؟ ولا هذوك راه كيخليوهم بالخرا ديالهم، كلشي ديالهم بالبول ديالهم، كلشي ديالهم كيخليوهم هكاك، ما كاين اللي يقابلهم ولا والو، ما كاينش العناية بالمريض. العناية بالمريض في المستشفيات المغربية ما كايناش. انا مرضت ومشيت للسبيطار، نعم سيدي، للمستشفى. وكيفاش وقع؟ واحد الراجل مسكين سيمانه ما بدلوا ليه الفاصمه، حتى رجليه بدات كتعطي الريحة، رجليه بدات كتعطي الريحة مسكين، والله الا رجليه بدات كتعطي الريحة. عيطت معاهم ديك الستاجيرات ديك المبتدئين، عيطت معاهم قلت لهم الله يجازيكم بخير بدلوا ليه الفاصمه، الله يجازيكم بخير بدلوا ليه الفاصمه. واحد سيمانه عاد جات الاستاذة، يعني الاستاذة يعني الطبيبة، قلت لها ودي الطبيبة، بديت كنشكي لها، قلت لها ودي هذا السيد هذا راه سيمانه بدلوا ليه الفاصمه. شنو قالت لي؟ قالت لي شغلك ديها في راسك ودافع على راسك. المهم بكاتني، بديت كنبكي، المهم بديت كنبكي، نعم سيدي، وبديت كنبكي لان حيرني ديك الواقع هذاك، حيرني والله الا حيرني ديك الواقع هذاك، بقيت حيران. قلت لها، بديت كنبكي وقالت لي علاش كتبكي؟ طنطنا هضرتي معاها، جا واحد السيد عاوتاني infirmero قال لي يا ودي علاش كتبكي؟ راه عندها الحق، راه عندها الحق، دافع على راسك. واش دخلنا عليك بالله؟ واش هذا هو الجواب ديال الطبيبة على المريض؟ واش هذا هو الجواب ديال الطبيبة على المريض؟ المهم كانت راه ديك الطبيبة كاينه في الحسيمه، عندها نضادر، عندها النضادر، انا كنفضحها ما كاينش direct، راه عندها نضيضرات، والطبيب زعما تقلب على الطبيب، زعما تقلب على الطبيب، شوف زعما تقلب على الطبيب، ما كاينش الطبيب زعما سبيطار، تقلب على الطبيب في السبيطار ما كاينش، كاين غير المتعلمين، غير اللي عنده شي حريق كيبقاو يجربوا فيه الدواوات على كل شكل، هاك هاد الدواء جا معاك، هذا ما جاش معاك، هذا جا معاك، هما كيستاجير، كيتعلموا في عباد الله، كيتعلموا في عباد الله وصافي. انا اعوذ بالله من قولة، انا كان الاب ديالي الله يرحمه برحمة الله، الله يعمرها سلعه، الله يرحمه برحمة الله، كان الاب ديالي يعني كبير، راجل كبير مسكين، كنت كندوش ليه صراحة، كندوش ليه وكنغسل ليه. واحد النهار مسكين شنو قال لي؟ قال لي ودي الشعر ديال القزه ديالي حاشاكم وحاشا السامعين راه كبر ليا. قلت له ما قاليش بهاد الكلمة هذه، ما قاليش هكا، قال لي ودي هادشي كبر لي، قال لي ودي هادشي كبر لي. قلت له الوالد الدنيا هانيه، كاين الكوتشيه، كاين الكوتشيه، حسنت ليه ديك الشيء، ما كاين حتى مشكل. واش تقدروا نتوما تعملوها؟ دخلنا عليكم الله وتقدروا تحسوا القزه ديال الوالدين ديالكم؟ ما تقدروش، ما تقدروش يا صاحبي، ما تقدروش. وعليها وانتم الوالدين ديالكم كتهزوهم من ديوركم وكتديهم المستشفيات، كديهم المستشفيات وعاد تحسوا ليهم، تحسنوا ليهم الشعر اللي عندهم. المهم الرسالة هي هذه اللي موجهة لهذا النظام المغربي، وخصو يشوف هاد المستشفيات صراحة باش يعتنيوا بهاد الناس مساكن اللي مرضين، راه مساكن الله يحسن العوان. راه اذا قالوا بانه ديك الانسان في الجريدة قالوا بانه راه حطاش ديك الانسان اللي شبطوه الدود، الا قالوا شبطوه الدود راه ديال بصح شبطوه الدود. انا حاضر على هذا، رجلو كتعطيه الريحة، انا هذا الانسان هذا حاضر، كنت في السبيطار وحاضر على رجليه كتعطيه الريحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.